الرسائل الخفية في حفل اختتام الألعاب الأولمبية ربطا بالافتتاحية. الكثير تساءل عن ماهية نزول الكائن الغريب العجيب بالأصفر. تفسيرات منهم عن الحرية، لكن ربطها ببداية فارس أشهب في نهر لسان أو السين، مع فارس أسود وفارس أحمر بتجميع الرمزية، وفارس آخر، أو أنه كائن غريب بدل فارس النصر. يذكرنا ذلك بالأبوكاليبس عن الفرسان الأربعة. أشهب يعبر عن الوباء رغم $1,000,000,000 لمحاولة تنقية النهر، لكن كانت فاشلة، وأكثر من 6 ملايين فأر بحضور 10 ملايين شخص ومشاهدة 4 ملايين شخص. ألا يذكركم ذلك بأن المنظمة العالمية قالت أنه قريبا هناك فيروس إكس غريب عجيب مع الفئران، نهر، وفارس الأشهب الذي يعبر عن الوباء؟ فهل يكون هذا تنبيه أو رسالة خفية أن يكون هناك وباء للبشرية، والأولمبياد هي التذكير والتحذير؟ ما علاقته بالفئران وخاصة الأبيض؟ هل يكون شبيها للطاعون أو أنه مجرد عمل فني؟ أما الأسود فيرمز للمشاعة، أما رمزية القارات الخمس للعالم من بعد تشبه الفارس الأحمر الحرب. أما الكائن الغريب العجيب النازل من السماء مع الأجنحة التي ظهرت في برج إيفل يذكرنا بالفالن أنجل أو لوسيفر أو إبليس. فهل الرسائل مربوطة وتحذير أن القادم للبشرية وباء، حروب، مجاعة وعبادة الشيطان، أو أنه مجرد عمل فني وكلنا مهووسون بنظرية المؤامرة؟ لكن لا تنسوا، مع الوعي والإيمان نتذكر وجود الله. يمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين. لكن تذكروا هذا الكلام، لقد قالوا بعد 16 يوم المجموع 7 سيتغير العالم. فهل في 7 أشهر أو 2025 المجموع 7، أو في 7 سنوات سنرى نبوءتهم أو مخططاتهم، كما كان الحال منذ افتتاحيات الأولمبياد كل مرة تتنبأ بما يحدث للعالم، أو أنها مجرد صدف؟